السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ طبعا اليوم راح نشتغل شغلة التاكسي، وشباب راح نجمع اليوم فلوس ونشتري لنا سلاح حلو مرتب جديد، يعني حلو. يلا شباب، خلينا نتوكل، ناخذ هاي السيارة. تمام. يلا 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 يلا. طبعا شباب، احنا نلقى التاكسي يم البنك. هسه نشوفكم. والله انا ناسيه البنك وينه، خلينا نشوف الدورة. لا. ايه شباب، هو هنا أنا موجود. هسه نلقاه ان شاء الله. تمام. طبعا شباب، وصلنا احنا للجزء السابع. لا، مو من هنا، فوق من هنا. ايه، لقيناها. طبعا وصلنا للجزء السابع. اليوم شغلنا راح يكون التاكسي. شوفوا هاي التاكسي. تمام، أول نفر. اوكي. طبعا شباب، اذا هذا الوقت ما كمل خلص واحنا بعدنا ما واصلين، ياخذ من عندنا الفلوس، هو اللي ياخذ. حتى لو بعد يجي مليم واحد هم ياخذ من عندنا، مليم واحد هم ياخذ. لو ما ياخذ 10 دولار، 20، لا شباب، ياخذ كله بال double، 40، 50. شوف هسه هنا لحق لو لحق، لو ما لحق، لو لحق، لو ما لحق. ان شاء الله لحق. حلو، لحقت على اخر ثانيتين، اخر ثانيتين. تمام، 96 دولار. شفتوا شباب؟ يعني كلش زين، فلوس بيها. شغلة التاكسي حلوة، بيها كومة فلوس، بس متعبة، يعني لازم تتدرب عليها وغيره. عشان عندي حساب بس كنت ما فاتح بيه ولا شخصية، بس شخصية جاك بس. كان بي أسلحة كومة، كان عندي RPG وكان عندي هاي ال machine gun، يعني هواي أسلحة، يعني هواية حيل، كلش هواية. ختمت كل الأسلحة بس مسحتها لأنه قلت خليني أسوي وياكم. تمام. تفحيط، كله تفحيط. والمشكلة brake ماكو، ماكو brake بهاي السيارة. هاي أكثر شي أتنرفز من عنده، ال brake كلش كلش ضعيف. شوفوا شباب، على مليم واحد هيجي خطوتين ما ياخذون من عندي فلوس. شوفوا ايش قد اخذ، 43، كومة. امرنا لله، شو نسوي؟ كلش غريبة هذا. هاي من هنا لهنا ما قدرت تمشي. لا، بيهم هذولي؟ هيجي عجوزية وصلت لهالدرجة. بحاول انه بضرب من عنده. بعد السيارة شلون طايرة، سوبرمان. 40، كل زين. هم زين. شوفوا شباب، أول ما بديت الحلقة عندي بس 140، هسه بخلال 5 دقايق وصلت 379، يعني كلش زينة، حلو. حلو. طبعا شباب، سويت تصميم حلو على الإمام علي، روحوا شوفوه ودزولي تعليق، قولوا لي احنا من هذا الفيديو. انت يعني هسه ليش يعني صار لك ساعة ما حاط لايك واشتراك؟ ليش؟ قلي ليش، قلي ليش، ليش؟ ينتل يكهرب. حط لايك واشتراك. انتو العجوزية خطوتين ما قدرتوا لها، عجوزية. هذول غسيل اموال، والله غسيل اموال. شنو؟ اوكي، ايش كده راح يعطينا؟ 615 صار عندنا، والله زين. اليوم يمكن راح اشتري لي ال shotgun، shotgun ظال بنفس سحبه، مجربها انا بذاك الحساب شباب، طلقة واحدة تقتل الواحد، والله العظيم اسطورية. هاي دقيقة كاملة، دقيقة. وفد شوي راح انشر الجزء السابع، لا هذا الجزء السابع، راح انشر الجزء الثامن. عود شوفوا لي. تمام، شو راح يطلع؟ شفت ايش قد؟ 200، 192. خاف الناس غسيل اموال والله. حلو حلو حلو، لحقت. ايش قد؟ انا اقول فوق 100، قريبة، 94. شوف ال break، شوف شوف شباب، شايفين هيك break؟ تمام، مش راح نشتري يا ترى؟ ها. لا، مو هنا، مو هنا ال shotgun، مو هنا. هنا هنا هنا. تمام. ليش؟ ما أعرف والله، بس يلا المهم. أعتقد ال shotgun شباب ب1000، والله يمكن والله يمكن أعتقد ب1000 دولار. خلينا نشوف، لقيت الله تطلع أرخص. شباب، إذا طلعت ب1000 نودعكم، وأنا شاهد إعلان شو أسوي، وطلق راح أشتري بالفلوس. هذا شو أسوي؟ يمكن ب1000، والله فرق بس 99. تمام. يا شباب والله يمكن بعرف شو اسوي. يلا شباب، اي والله بلف. شوفوا راح اشاهد اعلان وانا وصلنا بنهاية الفيديو. لا تنسوا تحطوا اللايك والاشتراك وبعد اكو. يلا شاهد، مع السلامة. لا اوف اوف شنو مع السلامة، مشلبت. خلينا.